سلام كبرات تخاتلتي داسنا تي في نحجز تدالو زيناتات سبورت حيزلكم قريبا لغو سناي مكتال وتتات وانج عالم يغتصل ابزلو ولا غزيه قطما تربع فصامه تزازيمو اربعه هغران غانتات نوانج امن حلف بصحن زلوا خوينن هغران غانتات اسبانيا ارجنتينا عاد انجليزن فرنسان دما نوانج امن حلف قطمات كاكايداين ابتت مالن نابلوم زوج حليتن زنبره قطمات دما هغراويت غانتا انجليز نتاب نايلو معمد قطمات وانج عالم تلا بلوص كوخب تصاواتا ايرلين هالاند كاب تصبيت بزحات وصاي بلوص بقعات زرقات نروي بمرتع قطمات وانج امن حلفه بصيحه زلا خوينا هغراويت غانتا ارجنتينا دما ازارب بزنبره ملكع هغراويت غانتا سويسرلاند ثلاثه بحده بمرتعيا نابز قصل قطمات نا وانج امن حلفه حليفه زلا ابت زنبره قداماي صوتا هغراويت غانتا انجليز دحرتي وانج عالم زعترتلو ناي شحن 936 قطمات كما دما ناي شحن 909 اب روسيا استغايده ناي 2018 وانج عالم نربعي غيزيا ناب قطمات نا وانج امن حلفه بصيحه زلا ابز صوتا كافالك كلب ريال مدريد جود بيلينغهام بولز زخونه بقعت بمرأي كلته شوتات مزغيبو هغراويت غانتو نابز قصل قطمات نقتحلف زخاله خوينو ببزحات دما اتتصاوتاي لعلنا اداي زركب زلا كم زفلت جود بيلينغهام از قطمات وانج عالم قدم مجمارو توماس توخل ناب هغراويت غانتا انجليز نخصمبر مسمرصو غله نا عاد انجليز غازيطنياتات كوم دما تنتنتي اتتصاوتاي كمرص ايغبونيو نخمرص زخلو بولز بقعت اير اين بمبال اب غازيطاتات جود بيلينغهام كمرص اينبرون بزبلا رستي تقاومو قريبو نيريو يغنبر نبزحات ملحاسهم بزحيخم ملكع جود بيلينغهام ابزنايلو عمد قطمات وانج عالم بلوص زخونه بقعت بمرأي كساب حجه شدش شتتا مزغيبو زلو خوينو از دما كمكفافالو كوينو بممزغابو اتتصاوتاي او تاريخ قطمات وانج عالم حدش تاريخ يسني زلا بجكا زون جود بيلينغهام ولون قصر زمزغبو شتتات مس هاري كين تمعراري انتخونه اتتصاوتاي جن اتشتتاتو كاب هاريكين ابز واحد تتسلفلو بزح دقائق امزغيبو زلو بمخانو اب ترتاتات فيفا هاريكين بليصو اب ربع درجه كقمط يكيل زلا نجولد بيلينغهام بشوتات بليصو مزلو اتكابنيلو معمد قطمات وانج عالم دحرزات صوتات الي زلو ايرلين هالاند بشوعه جولات ليونيل ميسن مباباندما بشومنت شوتات يوم كابزيوم دما بخلته شوتون حانت شوتون طراي تفلي بمهلاو ازي تصاوتاي بقعتو طرز بصيحم هلاو يزتن تنزلا كابتي ابزنايلو معمت وانج عالم امزغيبو زلو كبرታት دما استتصاوتاي كاب فصم قلع وصاي اب حد قطمات وانج عالم زبزح شوتات زمزغبه انجليزاوي تصاوتاي كخونن كلو دحرنا شحنت 986 مارادونا دما اب حد قطمات وانج عالم اب تخاتاتالي قطمات اوديكا محلاف كلته وي لعلي شوتات زمزغبه قداماي تصاوتاي وم كوين لا بجكا زون اب 23 عدميو از تصاوتاي دحر بيلي ناي شحنت 958 اتزنقاسه اكاتاتيلو اب كلته قطمات اوديكا محلاف كلتن لعلي شوتات زمزغبه تصاوتاي كويني زلا دحر تصاوتا غنا سلطنا هغراويت غانتا انجليز توماس توخلن بيلينغهامن انصاراو زخونه مغلص كهوب يوم زترايو اسلطاني اتا هغراويت غانتا توماس توخل اب زهبو مغلصي عدل غيرنا بمبال ببقعات اتا هغراويت غانتا كم زي تمسطه كزاربن كله بتزر ايو صوتا دمان نغرات كم زخبدم بعلم كم زغبرون تكنيكاوي جيغاتات كم زنبرن قلطافه كم زينبرن بلص منقسقاس كاي دغم كم زينبريو نقفيتو زغربه يخون امبر اتيابز صوتا دميقو زنبره بيلينغهام بزعبه رئيتو اسلطانيو ابز تحتتلو اوان انا سلطانيو مغلص بزقاو ملكع زخونه يخون اتصوتا كبيت كم زنبرن كلهم تصاوت اتا غانتا دما كبيت كنتات كم زحلفون نتم تصاوتي دغفو كم زغلص اندحر محبر منالبات انصار كم زيوم زامسلو تصاوت مصوات زيفلط كخون يخلي بمبالون ناي نروي تصاوتي كم هالاندن اوديغاردن كم ابنت بمطقاسيو مليس زلا يخون بربرك زبولنا قدم تصاوت هغراويت غانتا انجليز ناسلطن هغراويت غانتا انجليز توماس توخل كدنقو تسميعم زلو خوينم قدم قال عمتات دحر زعوت اتا اسلطن صبوق تصاويتنا نيرنا مبلنا نيرو توماس توخل جن دتفلييو كدنق دما يغبو اي بمبال الان شيرر كزاربن كلو وين رونون اب كنتي عمره بزملكت توماس توخل ونعي زلو بمبال دغفو غليصو ابزوان كاب بزحت تنتنت زقصل صوتا هغراويت غانتا انجليز انصار ارجنتينا بمخانو كابتي زر ايتو بقعتنا لعلي كترئي تثبيت كم زغبرون كمون تغيران خد قرب بهغ كم زلون يم ززاربو زلو
ድሕርና እንግሊዝን ኖርዌይን ፀወታ ስዒቡ ዝነበረ ናብ ሎሚ ኣብ ዘውግሕ ለይቲ ዝተኻየደ ግጥም መንጎ ኣርጀንቲናን ስዊዘርላንድን ኮይኑ ነቲ ፀወታ ወላውን ኣርጀንቲና 3-1 እንተተዓወተትሉ ከምቲ ኣብ ናይ ቅድሚ ሕጂ ፀወታታት ኣርጀንቲና ዝተረኣየ ኣካታዒ ስዊዘርላንድ ዝተቃወመቶ ፍጻመ ተራእዮ ኣብዚ ፀወታ ሃገራዊት ጋንታ ስዊዘርላንድ ከምቲ ኣብ ዝሓለፈ ግጥማት ዘረኣየቶ ብሉጽ ብቕዓት ብምርኣያ ምስ ኣርጀንቲና ክሳብ መወዳእታ ደቃይቕ 1-1 ተፈላለያ ዝነበረት ኣብቲ ፀወታ ግን ኣጥቃዓይ ሃገራዊት ጋንታ ስዊዘርላንድ ኢምቦሎ ኣብ መበል 72 ደቃይቕ ካብ ናይ ኣርጀንቲና ቦርታ ርሒቑ ኣብ ዝነበረ ቦታ ተሃሪመ ኢሉ ድሕሪ ምውዳቑ ዳኛ ነተፃዋታይ ሃገራዊት ጋንታ ኣርጀንቲና ብጫ ካርዲ ሂቡ እኳ እንተነበረ ብቫር ደጊሙ ድሕሪ ምርኣዩ ግን ነቲ ብጫ ካርዲ ብምስራዝ ነቲ ኣቐዲሙ ብጫ ካርዲ ዝነበሮ ኢምቦሎ ካልኣይ ብጫ ካርዲ ሂቡ ብቐይሕ ካብ ፀወታዩ ኣባሪርዎ እዚ ኸኣ ንሃገራዊት ጋንታ ስዊዘርላንድ ዓመፅ ኮይኑ ክስምዖም እንከሎ ሓለቓ ጋንታ ስዊዘርላንድ ግራንድ ሳካ ድማ ብኢዱ ናይ ተበዲልና ምልክት ከርኢ ተረኣዩ ነይሩ እዩ ሃገራዊት ጋንታ ስዊዘርላንድ ድሕሪ 72 ደቃይቕ ወላውን ብ10 ተፃወቲ እንተተፃወተት ንሃገራዊት ጋንታ ኣርጀንቲና ግን ፀወታ ክሳብ ዝዛዘም ክትሕዛ እያ ተረኣያ ፀወታ ድማ 1-1 ተዛዘመ ተወሳኺ ግዜ ተዋሂቡ ድማ ሃገራዊት ጋንታ ኣርጀንቲና ብኣልቫሬስ ከምኡ ድማ ሎታሮ ማርቲኔዝ ኣካታቲላ 2 ሸቶታት ከተመዝግብ ብምኽኣላ ነዚ ፀወታ 3-1 ተዓዊታትልያ ናብ ዝቕፅል ግጥማት ናብ ዋንጫ ምሕላፍ በፂሓ ትርከብ ነቲ ዝተወሰደ ውሳነ ዝተቃወመ ኣሰልጣን ሃገራዊት ጋንታ ስዊዘርላንድ ዝኾነ ያኪን ብሰንኪ ጌጋይና ተቐፂዕና እታ ካርዲ ክትወሃብ ዝኾነ ምኽንያት ኣይነበረን ንዓይ ኣይርድኣንን እዩ ተራ ኩነታት እዩ ነይሩ ንተንኮል ኢሉ ዝተገብረ ኩነታት ኣይነበረን እቲ ውሳነ ንምእማኑ ዘጸግም እዩ ነይሩ ኣነ ፍጹም ኣይሰማምዓሉን እየ ንጹር ምትንካፍ ነይሩ እዩ ዳኛን ቪአርን ግን ከመይ ገይሮም ኣብቲ መደምደምታ ከም ዝበፅሑ ኣይርድኣንን ጎኒ ሒዞም ነይሮም ክብል ኣይክእልን እየ ፍትሓውን ክፉትን ፀወታይና ኣካይድና ክልቲአን ጋንታታት ጽቡቕ ፀወታየን ተፃዊተን ሎሚ ግን ዝበለፀ ፀወታ ዘርኣየ ኣይኮነን ተዓዊቱ ብሰንኪ ሓንቲ ጌጋ ተቐፂዕና ውፅኢት ናይቲ ፀወታ ዝወሰነ ወሳኒ ህሞት እዩ ድማ ነይሩ ሕጂ ክነማርር ንኽእል ኢና ግን ንኣርጀንቲና እንኳ ሓጎሳኩም ክብል ይደለ ብምባል በቲ ዝተወስደ ውሳነ ሕጉስ ከም ዘይኮነን ጌጋ ከም ዝነበረን ተዛሪቡ ዘሎ ሃገራዊት ጋንታ ስዊዘርላንድ ኢምቦሎ ምስ ወፀ ወላውን ክሳብ ፀወታ ዝውዳእ ኣርጀንቲና ተወሳኺ ሸቶ ከይተመዝግብ ክዓክትዋ ክኢሎም እንተነበሩ እቲ ፀወታ ናብ ተወሳኺ ግዜ ኣብ ዘምርሓሉ ግን ሃገራዊት ጋንታ ስዊዘርላንድ ብ10 ተፃወቲ ትፃወት ምንበራ እቲ ክፍተት ርኡይ እንዳኾነ ክመፅእ እንከሎ ሃገራዊት ጋንታ ኣርጀንቲና ድማ ንዝተረፈ ፀወታ ዓብሊላ በተደጋጋሚ ብምጥቃዕ 2 ሸቶታት ከተመዝገብ ብምኽኣላ 3-1 ተዓዊተያ ናብ ዝቕፅል ፀወታት ናብ ዋንጫ መንሓለፈ በፂሓ ዘላ በዚኻ ሃገራዊት ጋንታ ኣርጀንቲና ልክዕ ከም ፈረንሳ ኣካታቲላ ናብ ግጥማት ናብ ዋንጫ ሓለፈ ዝበፅሐት ሃገራዊት ጋንታ ኮይና ኣላ ይኹን እምበር ምስ ሃገራዊት ጋንታ ኣርጀንቲና ፊፋ ከምኡ ድማ ዳንነት ብዝተሓዝ ዘቐርብ ዘሎ መረረ ዳርጋ ማሕበራዊ ገጻት ኢንተርኔት መሊኡ እዩ ዝርከብ